بونجور مي زلاف، صبحت عليكم الصباح بامتحان. قلت لكم راني كنقرا لي كومونتير ديالكم وكنبقى نشوف يعني اللي عليه طلب كثير كنخدمو. قلت غير نخدم معكم الدروس يعني باش ديال السابعه نخدموهم باش الامتحانات اللي غادا نعطيكم يكونوا دزنا داك الدروس وداك القواعد وتكونوا فهمتوهم، ماشي في الامتحان باش توحل. اذا انا موجده لكم تقريبا واحد الزرده ديال الامتحانات. غنبقى نخدم معكم كل مره واحد حتى تطيحوا في شي واحد ولا شي اسئله اللي قراب ملي يحط لكم الاستاذ ديالكم. انا غادا نزومي نقرب لكم هذا الامتحان دابا باش تشوفوا هكا كامل. غنخدموا النص والاسئله ديال لا كومبريهنسيون ديال النص، وغنخدموا القواعد، ومن بعد نديروا التصحيح ديالهم مع الشرح، نفكروا الدروس اللي فاتوا، ومن بعد غنبقى نخدموا مره الدروس نكمل لكم ونخدموا امتحانات باش تعودوا على الامتحان. دونك شوفوا معايا هنا لو تيكست، هذا لو تيتر بلونش نيج. بلونش نيج راكم كنتو كتشوفوها في الرسوم، بلا ما نحرق لكم المراحل حتى نقراو لو تيكست ونشوفوا نتوما تفكروا القصه. Il était une fois une reine qui vivait dans un magnifique château. يعني كان يا ما كان il était une fois، يعني انا باش نبدا لو كونت ديالي كنبدا ب il était une fois. واحد لا غين ملكه qui vivait dans un magnifique château، كتعيش في واحد الشاطو مانيفيك، قصر رائع. Elle avait une belle fille، عندها واحد البنت زوينه nommée بلونش نيج، سميتها بلونش نيج. باسكو علاش هي سميتها بلونش نيج يعني بيضاء؟ علاش؟ حيت باسكو سون تان، يعني لا نيج شنو كنعرفوها بيضاء، اذا هي علاش؟ باسكو سون تان لون البشره ديالها لو تان ايتي اوسي بلون، حيت لو تان ديالها بلون بيض كو لا نيج، بحال لا نيج. اي سي ليفر زيتي اوسي روج، وعندها لي ليفر يعني فمها ماشي لا بوش، لي ليفر يعني الشفتان ايتي اوسي روج حمر كو لو سون، يعني فمها احمر بحال لو سون بحال الدم، يعني زوينه. ان جور، واحد النهار، يعني هنا عندنا شونجمون الاحداث، لا غين موغي، الملكه ماتت تما ماتت. لو روا بري اون اوتر فام، تزوج لو روا يعني الملك تزوج مرا اخرى كي ايتي ميشونت، هاد لا فام هادي قبيحه ميشونت اي جالوز مغياره دو بلونش نيج، كتغير منها. سون ميغوار ماجيك، هاد المراه هادي المراه الثانيه اللي خدا عندها واحد الميغوار ماجيك، عندها واحد المرايه. راه استاذ يقدر يعطيكم هاد التكست ديال بلونش نيج، مازال نخدموا بزاف ديال لي تكست تقدروا تطيحوا في شي واحد تكون فاهمو. سون ميغوار ماجيك لوي ريبيتي سون سيس، عندها واحد ميغوار ماجيك، عندها واحد المرايه سحريه لوي ريبيتي سون سيس، داك المرايه كتعاود ليها بدون توقف، فيما تشوف فيها كتقول لها مدام فوزي بيل، انت زوينه، مي بلونش نيج، ولكن بلونش نيج اي 100 فوا بلو بيل كو فو، و100 مره احسن منك. يعني داك المرايه ديما دير لها هذا المشكل هذا، فيما تمشي تشوف فيها تقول لها راه بلونش نيج احسن منك، علاه هي كتغير منها. Alors, la méchante reine décida d'abandonner sauvagement Blanche-Neige dans une forêt. Alors, la méchante reine décida، قررت d'abandonner يعني تسمح تخليها، يعني تخليها بواحد الطريقه وحشيه، تخلي بلونش نيج دون اون فوري يعني تمشي تلفها في الغابه. heureusement لحسن الحظ لي سات نان يعني الاقزام السبعه اون تيدي يعني ايدي اي اكويي عاونوها واستقبلوا بلونش نيج دون لور جولي ميزون. هي ملي تلفت وخلتها في الغابه لقاو هذاك لي سات نان الاقزام السبعه وغزنوها عندهم في الدار. دونك نشوفوا دابا لي كيسيون ديال لا كومبريهنسيون. السؤال الاول قال لك جو كوش لا بون ريبونس، واش هادشي ان كونت اللي مسطر عليه داير اطار احمر، واش هادشي اللي كنقراو كونت ولا بويم ولا ديالوغ؟ يعني هادشي اللي كنقراو واش كونت، يعني غنكوشي ندير علامه في الجواب الصحيح. بيان سور كونت، هادشي اللي كنقراه كونت، حنا كنقراو دابا في 7 لي كونت. كيل لو تيتر دو سو تيكست، هو درت له اطار الفوق، ديما العنوان هو اللي كيكون فوق النص، واخا ما تعرفوش شنو كاين فرونسي ما تشدو عاد تولي تنقلو وتكتبوا عندك بلونش نيج. لا كيسيون 3 قال لك كومبليت لو طابلو سويفون. سمعوا الطابلو الطابلو شنو نديرو فيه؟ قالك غنخرجوا من النص. شوفوا الخانه الاولى بيرسوناج برينسيبال، غنخرجوا شكون الشخصيه الرئيسيه، ياك هي بلونش نيج. غنخرجوا لو ليو دو ليستوار، يعني هاد القصه هادي فين وقعت، وغنخرجوا لينمي دو بيرسوناج برينسيبال، شكون هو العدو ديال بيرسوناج برينسيبال، وغنخرجوا لامي دو بيرسوناج برينسيبال.
نخرجوا الصديق ونخرجوا العدو والمكان. يعني مكان ماشي نقولوا في الدار، المكان اللي طرات فيه الاحداث اللي وقع فيه المشكل. اذا بيرسوناج برينسيبال بلونش نيج، المكان فين طرات الاحداث وفين خلاتها في لا فوري. لينمي العدو يعني لا فام اللي تزوج الاب ديالها، ولامي هما لي سانتنال الاقزام السبعه اللي عاونوها. ريبون با فري او فو. السؤال الرابع هنا باش يبان لكم مزيان نجاوبوا بفغي ولا فو. عندنا و بي و سي. شنو قال لك في كاين؟ قال لك في بلونش نيج ايتي لاد. قال لك واش بلونش نيج واش لاد، واش خايبه؟ لا، احنا رجعت لكم النص، هيا بال. شنو قالوا بلونش نيج؟ بال زوينه. اذا الجواب فو. بي، شوفوا بي شنو قالوا. لا ميشونت غين افي ان ميغوار ماجيك. هذاك لا غين اللي تزوجها الاب، يعني لا ميشونت القبيحه ماشي امها الاولى، القبيحه اللي تزوجها، قالك واش عندها شي ميغوار ماجيك، واش عندها شي مرايه سحريه. نرجعوا للتكست ونشوفوا. دونك نرجعوا للتكست، هاي درت لها اطار. قالك ميغوار ماجيك لوي ريبيتي سون سيس. عندها واحد المرايه كتبقى تقول لها ديما مدام فوزت بنت زوينه ولكن هي احسن منك. اذا فغي لا ميشونت غين عندها ميغوار. سي قالك واش لا غين سي لا ميشونت غين. قالك هاد لا غين يعني ميشونت خايبه قبيحه. ايمي بلونش نيج، واش كتبغي بلونش نيج؟ هذه اللي جات جوجت الاب ديالها، واش كتبغي بلونش نيج؟ ها هو في التكست قالك جالوز مغياره دو بلونش نيج، كتغير منها. اذا فو، ما كتبغيهاش. اذا لا ريبونس هو فو. نشوفوا دي. قال لك لي سات نا، يعني هاد الاقزام السبعه نادي با لا برينسيس. قالك ما عاونوهاش. واش الاقزام السبعه ملي خلاتها هي داك لا غين ميشونط خلاتها في الغابه، واش ما عاونوهاش؟ هذه هي لا فراس. قال لك لي سات نا اون تيدي اي اكويي، عاونوها واستقبلوها عندهم. اذا فو، هما راه عاونوها. داكوغ، يعني عندنا فو فغي فو فو. نشوفوا دابا لونغ كومونيكاسيون. السؤال الاول قال لك غوليف دو تكست، استخرج من التكست. شنو نستخرجوا؟ عندنا اون فورميل كي انترودوي لو كونت. شنو هي العباره اللي كنبداو بها لو كونت؟ انا رجعت لكم للتكست، هذه هي لا فورميل اللي كنبدا بها لو كونت، يعني كان يا ما كان. il était une fois. بي قال لك خرج ان انديكاتور دو طون كي انونس ليفينمون اناتوندو. خرج واحد مؤشر الزمان اللي كيعلن لي على ايفينمون، حدث غير متوقع، شي حاجه طرات فجاه. يعني كنا الى تيتون فوا، كان يا ما كان كذا كذا شوي ان جور. هذه اللي درت لها يعني واحد النهار، يعني هذا هو الانديكاتور دو طون اللي كيغير الاحداث. يعني واحد النهار بهاد الجواج تما طراو مشاكل. هنا قال لك غنخرجوا لادجيكتيف فالوريزون، يعني كلاس لي مون سوليني دون لو تكست. عندنا واحد الكلمات مسطرين في التكست، غنخرجوا نرتبوهم لادجيكتيف فالوريزون وادجيكتيف دي فالوريزون. هما عندنا دابا دول مسطرين. هادي مانيفيك وبال، هذا راه نعت زوين، ادجيكتيف فالوريزون، درت القرينه ديال فالوريزون. وميشونت قبيحه وجالوز مغياره، هادو فين نحطوهم؟ في ادجيكتيف دي فالوريزون، في نعت خايب. هنايا ادجيكتيف فالوريزون مانيفيك وبال، وادجيكتيف دي فالوريزون خايب ميشونت وجالوز، يعني قبيحه ومغياره. يعني قال لك السؤال الثاني كلاس لي مون سوليني، رتبوا داك الكلمات اللي عندنا في النص. نشوفوا دابا السؤال الثالث. قال لك كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز او طون دوموندي، يعني تصرفوا في لو طون دوموندي. راه تعطوك هما فاش تصرف. لا برينسيس اتر جونتي، اذا غنصرف لا برينسيس، غنصرف اتر. بغيت نصرف اتر مع اين ضمير اتر. لا برينسيس غنصرفها مع نصرف اتر، ولكن عندي الضمير لا برينسيس. كاين اللي ما كيعرفش داك لا برينسيس اين ضمير غيدير، واش جو واش تي واش ايل. يعني كيقول لك انا هيا لا برينسيس غنصرفها، ولكن فاش غنصرفها في جو. اذا هاد لا برينسيس هو السوجي، هو الفاعل. فاش غنصرفوها؟ غنصرفوها في ال، حيت لا برينسيس ماشي جو، ماشي هي انا جو، وماشي هو انت تو. اذا لا برينسيس اميره، انا عا كنهضر عليها، يعني شخص غائب. اذا غنصرفها في ال، هي لا برينسيس هي. هو يعني انا انت هي، انا انت هو ولا هي. يعني فاش غنصرفها في ال. دونك شنو غندير؟ ايتي، يعني في لامبارفي اتر جيتي tu étais il était nous étions vous étiez ils étaient. دابا في ال يعني elle était. نشوفوا دابا الثاني اللي تحت منها. عندنا il avoir، غنصرفوا avoir في لامبارفي. شفتوا دو غارسون اي اون في في لامبارفي. اذا il نفس الحاجه وعطاونا الضمير il j'avais tu avais il avait.
دونك عندنا الاخرى اللي بقات لي غارسون ايدي لا بيتيت في. فاش غنصرفوها في باسي سامبل، عطاونا اونتر بارونتيز باسي سامبل. اذا خصكم تكونوا عارفين لا كونجوغيزون ديال باسي سامبل. الامتحانات كلهم اللي غادي نخدم معكم دابا غيكون فيهم لامبارفي وفيهم باسي سامبل. اذا خصك ترجع لقاعده باسي سامبل اللي خدمت معكم في الدرس ديال باسي سامبل. يعني ايدي يعني تيرمينيزون ديال باسي سامبل في البروميي جروب اي اس ا ام يعني ا ام او اس ا تي او اس ار اكسون ار او ان تي. اذا لي غارسون ان ضمير جمع بزاف بزاف ديال لي غارسون الدراري. يعني شنو il افيك اس يعني غنديرو il زيدر. دونك دابا شوفوا السؤال 4 قال لك كومبليت باغ اتر و افوار. يعني شنو كنقولوا اتر ولا افوار؟ شنو الكلمه الاولى اللي عندنا؟ دونك هنا بور يعني شنو كنقولوا الخوف؟ كنقولوا اتر بور يعني كون كتخاف، ولا افوار يعني كتقول فيا الخوف جي بور يعني جي غنديروا معاها افوار. هذا الدرس اللي درناه في الصفحه 27 وقيله. المهم ملي كتخدمت معكم اخر درس ديال فوقاش كنستعملوا افوار مع الكلمه. دونك هنا نديروا افوار بور يعني عندي الخوف، اذا غنستعمل معها لو فيرب افوار. يعني عندي كتب افوار كامله افوار بور. هما قلناش صرفوها، قلنا واش نديروا معها افوار ولا نديروا معها اتر. نشوفوا الثانيه اللي معاها في نفس السطر. دونك الثانيه heureux فرحان. شنو كنديروا معاها؟ واش كون يعني اتر كنقول انا ملي كنبغي نصرف شنو كنقول؟ جو سوي heureuse انا فرحانه. ما كنقولش جي انا كنقول جو سوي انا. اذا شنو كنستعمل؟ جو سوي اتر heureux. يعني انت باش تعرف الكلمه شنو كدير معاها صرفها. واش كتقول جي heureux ولا كتقول جو سوي؟ شوفوا دابا السؤال 5 كلاس سي زادجيكتيف سوليني. عطاونا لتحت واحد لي زادجيكتيف سوليني دون لو طابلو سي دوسو. غادي نكلاسيهم. هما هادو اللي درت لكم فيهم اطار. هادو دي زادجيكتيف سو سون دي زادجيكتيف. قالك ان غارسون ايمابل محبوب، دي فيتمون نوف حوايج جداد، ان نون فور قوي. قالك غنكلاسيهم في الطابلو اللي تحت. يعني لادجيكتيف اللي يمشي ليه في الطابلو الخانه الاولى. شنو في الخانه الاولى؟ بورتري فيزيك المظهر الخارجي. يعني فين هو لادجيكتيف اللي نحطو في جهه المظهر الخارجي ليا المظهر ديالو خارج. انا كي كنشوفو هكا كنوقف كنقدر نحكم عليه طويل قصير غليظ عنده الكرش. يعني شنو هو المظهر الخارجي الفيزيك الجسد. دونك فور قوي يعني كي كنشوفو كفيزيك الجسد ديالو فور قوي. نشوفو بورتري مورال الخانه الثانيه المورال ديالو كي داير. كنقول ان غارسون ايمابل محبوب يعني هو كشخصيه ككاركتير محبوب. اذا بورتري مورال هو محبوب. و اسبي فيستيمونتير اللي بقات لينا باينه هذيك دي فيتمون نوف يعني كنوصف الحوايج جداد. اذا جداد غنحطها في الخانه الثالثه عندها علاقه باش بلي فيتمون.